السلام عليكم، أهلا بكم في فيديو جديد من فيديوهاتي. تطرقنا في الأعوام السابقة إلى مقياس الفيزياء 1 ومقياس الفيزياء 2. اليوم سنتطرق إلى مقياس الفيزياء 3 وهو فيزيك 3 أو ما يعرف باهتزازات وأمواج فيبراسيون اي أوند. والبداية ستكون مع مفاهيم أساسية للاهتزازات. مقياس اهتزازات وأمواج يحتاج إلى التركيز. فيبراسيون اي أوند. ستدرسون في مقياس اهتزازات وأمواج الحركة الدورانية، يعني اهتزازات دورانية واهتزازات انسحابية. الاهتزازات الدورانية لها مقدارها الفيزيائي والذي يتغير ألا وهو ثيتا، يعني الزاوية. أما الانسحابي الذي هو ترانستاسيون أو ترانزيسيون وروتاسيون دورانية ترانزيسيون انسحابية، يعني وفق إكس، يعني هنا فاصلة انسحابية وهنا فاصلة دورانية. دائما درجة الحرية هي 1 ديديال، 1 دوغري دو ليبرتي. ستدرسون في هذا المقياس سيستم ليبر نو امورتي نو فورسي، معناها اهتزازات حرة غير متخامدة دون تأثير قوة خارجية في وجود درجة حرية 1 ديديال. ما معنى هذا؟ الاهتزازات الحرة الغير متخامدة، ما هي القوة التي تتسبب في التخامد؟ القوة التي تتسبب في التخامد هي قوة الاحتكاك، هذا معروف. قوة التخامد دائما ينتج عن شيئين. في التخامد الميكانيكي ينتج عن طريق الاحتكاك، والتخامد الكهربائي ينتج عن طريق المقاومة، يعني فروتمون. في النظام الميكانيكي الاحتكاك الذي هو فروتمون، أما في النظام الكهربائي المقاومة والتي هي ريزيستانس، يعني كلاهما يعرقل. المقاومة تعرقل التيار والاحتكاك يعرقل الحركة. ولكن في هذه الوحدة هي اهتزازات حرة غير متخامدة دون تأثير قوة خارجية. القوة الخارجية هي قوة الاحتكاك، وهنا غير متخامدة. من الذي يتسبب في التخامد؟ الذي يتسبب في التخامد هو قوة الاحتكاك أو المقاومة. هنا دوغري دو ليبرتي هي درجة الحرية باللغة العربية. ان دوغري دو ليبرتي، ان هي دوغري دو ليبرتي يساوي ان ناقص ال. هذه ان هي لو نومبر دو كوردوني جينيراليزي. ال هي رولاسيون دي كوردوني جينيراليزي، رولاسيون بور لي كوردوني جينيراليزي، يعني العلاقة بين المتغيرات. هنا عدد العلاقات بين متغيرات النظام. وهنا ان لو نومبر دو كوردوني جينيراليزي، يعني ثيتا أو إكس أو في عدد متغيرات النظام. يعني لما أنت تقوم بطرح لو نومبر دو كوردوني جينيراليزي من لا غولاسيون بور لي كوردوني، يعني تقوم بطرح عدد متغيرات النظام من عدد العلاقات بين متغيرات النظام، ستتحصل على درجة الحرية. ودرجة الحرية دائما في هذه الوحدة هي 1 ديديال، معناها 1 دوغري دو ليبرتي. ستدرسون أيضا سيستم ليبر امورتي نو فورسي، 1 دوغري دو ليبرتي. دائما درجة الحرية هي 1، اهتزازات حرة متخامدة دون تأثير قوة خارجية. يعني القوة الخارجية
هي قوة تساعد على الحركة، يعني لا توجد قوة دفع أو قوة جر يعني تساعد على الحركة، ولكن هناك قوة تعيق الحركة. القوة التي تعيق الحركة هي قوة الاحتكاك، أما القوة التي تساعد على الحركة هي قوة الجر أو قوة معينة أو قوة دفع. وهنا نقول سيستم ليبر amorti non forcé à 1 degré de liberté. هنا سيستم amorti forcé 1 degré de liberté، اهتزازات متخامدة تحت تأثير قوة خارجية. هنا توجد قوة خارجية، نعم توجد قوة خارجية، يعني النظام متخامد وموجود قوة خارجية، يعني قوة خارجية تؤثر على النظام موجودة والتخامد موجود، معناها القوة الخارجية وقوة الاحتكاك موجودتان معا، يعني لا فورس اكستيريور والفروتمون موجودان في نفس النظام. هنا سيستم امورتي فورسي ا 1 دوغري دو ليبرتي، اهتزازات متخامدة، اهتزازات متخامدة لا نقول حرة، اهتزازات متخامدة تحت تأثير قوة خارجية. درجة الحرية 1 ديديال. هنا ننتقل إلى مفاهيم أخرى. الطاقة الحركية لينرجي سينيتيك. الطاقة الحركية بها نوعان، الطاقة الحركية الدورانية والطاقة الحركية الانسحابية. لما نقول عن جسم أنه ينسحب معناها أن الإحداثية X تتغير أو الإحداثية Y تتغير. الإحداثية X لما يكون يتحرك على محور أفقي، أما الإحداثية Y لما يكون يتحرك على محور عمودي. يعني تقول بأن الطاقة الحركية، كنا نقول في السنة الأولى كنا نقول أن الطاقة الحركية هي أسي، لكن هذه المرة نقول بأن الطاقة الحركية هي تي تساوي 1/2 mx بوان او كاري، 1/2 mx بوان او كاري، 1/2 m x بوان مربع. روتاسيون يعني ما المقدار الذي يتغير عند الدوران؟ هو تيتا وليس اكس. يعني هنا نقول الطاقة الحركية الدورانية هي تي تساوي 1/2 جي على دلتا في تيتا بوان او كاري. هنا اكس بوان السرعة الخطية وهي نفسها في، ويساوي جسم ينسحب. جسم ينسحب يكتسب اكس بوان. اما تيتا بوان هي السرعة الزاوية وهي اوميغا، وجسم يدور توافق الجسم الذي يدور. عزم على العطلة هنا مقدار تعرفتم عليه في السنة الأولى، وهنا سنوضحه أكثر. عزم العطلة جي على دلتا لو مومون دينيرسي لكتلة، هنا لو مومون دينيرسي باختلاف الشكل يختلف عزم العطلة، يعني كل شكل له عزم العطلة الخاص به. هنا الكتلة النقطية عزم عطلتها جي على دلتا هو ام دي او كاري. الدائرة سيركل جي على دلتا يساوي ام ار او كاري. القرص جي على دلتا 1/2 ام ار او كاري. العارضة يعني قضيب حديدي مثلا، او عارضة يعني عارضة افقية او عارضة طولية. عارضة طولية أو عارضة أفقية. لا تيج أوموجين يعني متجانسة. مركز الضوء هنا توجد حالتين عليك التركيز. إذا كان مركز الدوران هو نفسه مركز الجسم، إذا كان مركز الدوران هو نفسه مركز الجسم، فإن هنا كما تلاحظ مركز الدوران هو نفسه مركز الجسم، والطول العارضة هو L وكتلتها هي M. إذا هنا جي على دلتا هو 1/12 ام ال او كاري، 1/12 ام ال او كاري. الحالة الثانية مركز الدوران لا يساوي مركز الجسم، يعني لا ينطبق عليه، يعني أنت وكأنك تمسك حبل وتقوم بتدويره، لكن مركز الدوران ليس هو نفسه مركز الحبل، بل إنه يدور من الطرف ومركزه في المنتصف. يعني هنا تقول بأن جي على دلتا هو 1/12 ام ال او كاري زائد ام دي او كاري، هنا
هذه العبارة هي نظرية هيونغنس. جي على دلتا 1/12 يساوي 1/12 ام ال او كاري زائد ام دي او كاري. دي هذا ما هو دي هذا؟ دي هو البعد بين مركز الدوران ومركز الجسم. دي مربع هو البعد بين مركز الدوران ومركز الجسم. ففرضا أن مركز الدوران هنا، مركز الجسم هنا ومركز الدوران هنا، سنحدد هذا البعد ونعوضه بدي. الطاقة الكامنة لينيرجي بوتنسيال تنقسم إلى قسمين: الطاقة الكامنة الانتقالية والطاقة الكامنة المرونية. وكما عرفنا بأن الطاقة الكامنة الانتقالية تتعلق دائما بالارتفاع H، يعني UP تساوي mgh. لكن هل هي موجبة أو سالبة؟ الارتفاع، بماذا يتعلق الارتفاع؟ الارتفاع يتعلق بالمرجع. إذا كان H تحت المرجع، فإن الطاقة الكامنة ستكون سالبة، وإذا كان H فوق المرجع فإن الطاقة الكامنة ستكون موجبة. هذا كتوضيح. الطاقة الكامنة المرونية UE، يعني إنرجي بوتنسيال إلاستيك. أما الطاقة الكامنة الانتقالية هي إنرجي بوتنسيال بوزونتير. هنا UE الطاقة الكامنة المرونية هي 1/2 ك في دلتا إكس أو كاري، وليس 1/2 ك في إكس أو كاري. يعني هنا سنهتم بالتشوه الابتدائي للنابض. ننتقل إلى صفحة أخرى. U يساوي UP زائد UE. U يساوي mgh زائد 1/2 ك في دلتا إكس أو كاري. دلتا إكس هو إكس ناقص إكس صفر. إكس ناقص إكس صفر معناها يساوي الاستطالة ناقص الاستطالة الابتدائية. إكس صفر تشوه ابتدائي للنابض، ديفورماسيون إنيسيال، تشوه ابتدائي. لاغرونجيا إل هذه الدالة هدفها إيجاد معادلة تفاضلية للحركة، يعني نحن سنقوم ببناء هذه الخطوات للوصول إلى المعادلة التفاضلية للحركة. لاغرونجيا إل يساوي تي ناقص U، معناها الطاقة الحركية ناقص الطاقة الكامنة يساوي دالة التي هي لاغرونجيا. وهذه الدالة يجب أن تكون بفعل متغير واحد، يعني هذا المتغير يا إما X يا إما تيتا يا إما في يا إما Y، يعني يجب أن تكون كل المعادلة بنفس المتغير. الآن ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون، المعادلة التفاضلية للحركة. لكتابة المعادلة التفاضلية للحركة نختار معادلة لاغرونج المناسبة للنظام المهتز. ماذا نقصد بهذا؟ نقصد بهذا أن هذا النظام هل هو في حالة دوران أم أنه في حالة انسحاب؟ يعني سنختار معادلة لاغرونج إما للانسحاب وإما للدوران، ونعمل بها للوصول إلى المعادلة التفاضلية للحركة التي تتحكم في هذا النظام. L'équation de Lagrange de système libre non amorti non forcé، معادلة لاغرونج في حالة الاهتزازات الحرة الغير متخامدة. هناك شيء آخر أردت أن أنوهكم إليه. عندما نقول أن الاهتزاز حر غير متخامد، معناها أن سعة الاهتزاز تيتا أو إكس لا تتغير، بل إنها تبقى ثابتة إذا قمنا برسم المنحنى. عندما نرسم المنحنى للاهتزاز فإن تيتا أو إكس تبقى لها نفس القمة، يعني نفس ارتفاع القمة سيبقى دائما يتحرك دوريا، يعني سيبقى نفس ارتفاع القمة. روتاسيون، هنا دي على دي تي يساوي ديرون ال على ديرون تيتا بوان ناقص ديرون ال على ديرون تيتا ويساوي صفر. هذا في حالة روتاسيون.
تلاحظ بأن المعادلة التفاضلية في هذه الحالة ستساوي صفر، يعني الطرف الثاني يساوي صفر. لكن في المتخامد لا يساوي صفر. هنا الاهتزازة الحرة الغير متخامدة المعادلة التفاضلية تساوي صفر. هنا في الترانستاسيون أو ترانزيسيون هنا يتحرك وفق اكس دو تي. هنا دي على دي تي ديرون ال على ديرون اكس بوان ناقص ديرون ال على ديرون اكس يساوي صفر. يعني لما أنت تقوم بتطبيق هذه المعادلة في حالة الدوران أو بتطبيق هذه المعادلة في حالة الانسحاب فإنك ستتحصل على المعادلة التفاضلية للحركة. شكل المعادلة التفاضلية للحركة عند نهاية التبسيط تتحصل على معادلة تفاضلية وفق الشكلين التاليين: روتاسيون تيتا دو بوان زائد أوميغا صفر زائد أوميغا زيرو أو كاري. هنا أوميغا صفر أو كاري، هناك خطأ هنا أوميغا زيرو أو كاري في تيتا يساوي الصفر. وهنا ترانزيسيون إكس دو بوان زائد أوميغا زيرو أو كاري في إكس زائد أوميغا زيرو أو كاري في إكس يساوي الصفر. هذا شكل المعادلة التفاضلية التي ستتحصل عليها في حالة الانسحاب، وهذا شكل المعادلة التفاضلية التي ستتحصل عليها في حالة الدوران. ننتقل إلى صفحة أخرى. الآن أتيتكم بمثال عن حالة الانسحاب. المثال عن حالة الانسحاب هنا oscillation libre non amorti non forcé à 1 degré de liberté. هنا نظام بسيط جدا. النواة المرن هو عبارة عن كتلة ملتصقة بنابض. الكتلة M والنابض يمثله ثابت المرونة الذي هو كونستانت دوريدير K. الخطوة الأولى لتحديد المعادلة التفاضلية للحركة هي حساب درجة الحرية. هنا الآن نطبق القانون N يساوي N ناقص L. N يساوي N ناقص L. عندما تقول N يساوي N ناقص L هنا لو نومبر دو كوردوني جينيراليزي. الجسم إلى أين يتحرك؟ الجسم يتحرك أفقيا، إذا وفق فاصلة X، يعني معناها أنه يتحرك انسحابيا يعني ترانزيسيون. L هل هناك متغير آخر له علاقة مع X؟ لا، غير موجود متغير آخر. هناك متغير واحد الذي هو X دو تي، معناها N يساوي 1 ناقص 0 ويساوي 1 دي ديال. الإنرجي سينيتيك الطاقة الحركية لهذا النظام T يساوي تي ام يساوي 1 على 2 ام اكس بوان او كاري. الإنرجي بوتنسيال U يساوي UP زائد UE. هنا UP يساوي 0. لماذا وضعت UP يساوي 0؟ هناك ارتفاع، صحيح هناك ارتفاع بين الكتلة وبين الأرض، ولكن هل هذا الارتفاع يتغير بمرور الزمن؟ لا، الارتفاع لا يتغير بمرور الزمن لأنه ثابت في جميع نقاط مسار الحركة، فإن الارتفاع ثابت. هنا ثابت، هنا ثابت، هنا ثابت، هنا ثابت. وعندما يكون H ثابت فإن تغيرات الطاقة الكامنة الانتقالية غير موجودة، يعني تضعها صفر مباشرة، يعني UP يساوي صفر لأن الارتفاع ثابت. U يساوي UE ويساوي 1 على 2 K في X أو كاري، 1 على 2 K في X مربع. هنا لماذا وضعت X مربع؟ أنا قلت في البداية أنه دلتا X. هنا هل هناك تشوه ابتدائي للنابض؟ لا يوجد تشوه ابتدائي للنابض، لأن النابض عندما قمنا برسمه مباشرة هو كان في حالة الاستطالة، يعني لا توجد قوة في وضع التوازن تجعله يتشوه، على عكس النواة العمودي عندما يكون هناك قوة الجاذبية تجذب الجسم حتى لو كان في وضع التوازن. يعني هو الآن في وضع التوازن
هل تؤثر فيه قوة معينة؟ لا، لا تؤثر فيه أي قوة معينة، ليست هناك، يعني هنا لو أثرت فيه تؤثر فيه بي وتؤثر فيه رد الفعل. رد الفعل وبي لهما نفس الشدة، ولهذا فإنه لا توجد قوة أخرى تجعل النابض له تشوه ابتدائي، يعني لا توجد قوة خارجية تجعل النابض في تشوه ابتدائي، ولهذا نضع 1 على 2 ك في إكس مربع. الآن لاغرانجيان دو سيستيم L يساوي T ناقص U. T ناقص U. هنا نكتب العبارة مباشرة، 1 على 2 ام اكس بوان او كاري ناقص 1 على 2 ك اكس او كاري، وهي العبارة المطلوبة. 5 ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون. الآن نأتي إلى تحديد المعادلة التفاضلية للحركة. قلنا بأنه لتحديد المعادلة التفاضلية للحركة يجب علينا كتابة الشكل العام لمعادلة لاغرانج الذي هو دي. هنا الجسم في حالة انسحاب، إذا نستخدم الشكل الانسحابي ديرون دي على دي تي في ديرون ال على ديرون اكس بوان ناقص ديرون ال على ديرون اكس يساوي صفر، وهو الشكل المطلوب. الآن سنقوم بالعمل على هذا الطرف. هذا الطرف أولا دي على دي تي ديرون ال على ديرون اكس. هنا سنشتق الطاقة الحركية بالنسبة للأس، سنشتقها بالنسبة للأس. أولا سنقوم بإنزال الاثنان من الأس، فتختفي الاثنان مع الاثنان تختزل، ثم نشتقها مرة أخرى بالنسبة للزمن. عند الاشتقاق بالنسبة للزمن نضيف نقطة فوق الإكس، نضيف نقطة فوق المتغير الزمني، يعني تصبح لدينا ام اكس دو بوان، تصبح لدينا ام اكس دو بوان ديرون ال على ديرون اكس. لما نشتق لاغرانجيا كلها بالنسبة لإكس، الطرف الأول هل توجد فيه إكس؟ لا توجد فيه إكس، إذا فإنه يختزل بالصفر مباشرة. الآن ناقص 1 على 2 ك في إكس مربع، ناقص 1 على 2 ك في إكس مربع، إذا ننزل الاثنان تصبح ناقص ك في إكس، يعني تختزل الاثنان مع الاثنان تبقى ناقص ك في إكس. الآن ماذا لدينا هنا؟ تصبح لدينا الطرف الأول هو اشتقاقه هو ام اكس دو بوان، والطرف الثاني هو اشتقاقه بالنسبة لإكس هو ناقص ك في إكس. تصبح نكتب المعادلة الآن، نكتب المعادلة كما هي ام اكس دو بوان. لا تنسى الإشارة السالبة للقانون هنا، ناقص ديرون ال على ديرون إكس، ناقص ثم نتيجة الاشتقاق هي ناقص ك إكس، نتيجة الاشتقاق هي ناقص ك إكس، نضعها ونغطيها بقوسين يساوي صفر. تصبح لدينا المعادلة التفاضلية النهائية. الآن إشارة سالبة مع إشارة سالبة هي إشارة موجبة، تصبح زائد ك في إكس. نقسم الطرفين كلاهما على ام، نقسم كلا الطرفين للمعادلة على ام لكي نتحصل على الشكل المطلوب. الآن سنتحصل على شكل هنا. هذا الشكل هو x دو بوان زائد ك على ام في x يساوي صفر. الآن ليكواسيون ديفيرونسيال جينيرال اون ترانزيسيون هي x دو بوان زائد اوميغا زيرو او كاري في x يساوي صفر. إذا من هو النبض الذاتي للحركة؟ النبض الذاتي للحركة اوميغا صفر مربع يساوي ك على ام، إذا اوميغا صفر يساوي جذر ك على ام، وهو النبض الذاتي للحركة في هذه الحالة. أما تي زيرو وهو لو بيريود الدور الذاتي تي زيرو هو 2 بي على اوميغا زيرو. إذا تصبح لدينا العبارة عند التبسيط 2 بي في جذر ام على ك. الآن التواتر الذاتي F0، هنا F0 نسيت صفر فقط، F0 يساوي 1 على T0 وهو مقلوب الدورة.
نتحصل في النهاية F0 يساوي 1 على T0 يساوي 1 على 2 في جذر M على K. هذا هو مثال، وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله حول الحركة الاهتزازية في حالة الدوران مع النواة البسيط.